كباب طاوة بطريقة خرافية. بالبداية عندنا اللحم، بصل اخضر وابيض، طماطة، بهارات مكتوبة جوا بالوصف، زنجبيل، طحين نخلي شوية من عندها، تحتاجينه بعد نخلي بعد، بيضة، خاشوقة ملح. هسه نعجنهم، نخلي بعد طحين. هيك صار جاهز. هسه نخلي الزيت يحمى حيل ونشيل قطعة لحمة ونخلي مي شوية بالايد، نسويها بهاي الطريقة ننزلها. هسه نجيب معون نخلي بيه كلينس ونخلي عليه حتى يروح الزيت من عندها. هنا عندي هم سويت بالقلاية الهوائية، هاي اللي بالزيت، هاي صحية بدون زيت بالقلاية الهوائية. هسه خلينا نجربها. هاي اللي بالزيت طعمه خرافي بمعنى الكلمة خرافي. هاي اللي بالقلاية هنا طعم اللحم والبهارات وكل شي موجود وما بيها زيت، ما مزيته يعني. هي لازم تجربوها بهاي الطريقة.